سلام، انا عارفه راسي غبرت، ولكن هاد المرة غنحاول نرجع ونحط بزاف ديال les vidéos peut-être اللي غادي ينفعوكم، شي وحدين اللي غتوانسوا بهم. bien sûr، la vidéo ديال اليوم صراحة كنت hésité باش اني ن partager هذا الموضوع ولا لا، ولكن غادي ن partager parce que انا عارفه ان بزاف كيدوزو من نفس الحاجه، خصوصا دابا مع الباك قراب وشحال من حاجه. donc علاش خويت المغرب باش نقرا médecine؟ اللي خصكم تعرفوا في هاد l'histoire هادي انه بزاف كان عندهم واحد les arrière-pensées علاش انا خويت ال médecine، علاش زعما خويت المغرب باش ندير médecine. باش غادي تقدروا تفهموا هاد la décision اللي انا خديت، خصكم ترجعوا دابا هادي 7 سنين، ياك؟ فهادي دابا 7 سنين ما كانتش هبه ديال دابا، كانت واحد هبه صغر شويه، صغر ب7 سنين، ياك؟ و هي la période ديال الباك. كاينه واحد la période اللي قبل من الباك، كاينه la période اللي مورا ما كدوز الباك، وكاينه la période اللي نتايا كتخيلها كيفاش غتكون مورا ال bac. donc انا غنعطيكم واحد الخلاصة على كل partie من هادو باش تقدروا تفهموني شي شويه، وعاد موراها نهضروا على les avantages ديال بصح اللي فاش زعما والديا هما فكروا فيهم. la période اللي كانت قبل الباك شنو هي؟ la période اللي كانت قبل الباك هي انا كبرت في واحد ال bubble، ما كنعرف، كنت واحد الانسانة ما كتعرف دير حتى شي حاجه. genre بحال دابا تصيفطني غير نتسخر، ما كنت غادي نعرف نتسخر. ما كنتش كنعرف même pas نقطع ال chantier بوحديتي. ما كنتش، انا عارفه هادشي غيجيكم غريب، ولكن راه كاينين ناس بحال هكا في المغرب، وكاينين بنات بحالي، ما عرفتش باقيين ولا لا، mais راه كاينين. ما كنتش كنعرف نمشي ندير حتى شي حاجة في حتى شي ادارة في المغرب. ما عمري ما مشيت قاديت شي ورقة في شي ادارة في المغرب في حياتي. زعما ما عمري ما تحكيت مع المجتمع، فهمتوا؟ وكنت في ديك ال bubble، والديا كيديوني من الدار المدرسه، من المدرسة للسوايع، من السوايع les activités، وصافي بحال هكا. genre داكشي ما كاينش واحد الاحتكاك، فهمتوا؟ وفي هذاك الانغلاق، مورا ما غنمشي ندوز الباك عاد غادي نفهم بزاف الحوايج اللي انا صراحة ما كنتش عارفهم اصلا كاينين. دوزت الباك. في الباك صراحة انا كنت عارفه راسي غادي ندوز مزيان parce que ما كانش الاهتمام ديالي غير الباك، بحيث كنت عارفه الباك كيحل لك الافاق غير في المغرب، ما كيحلش لك الافاق في بلايص اخرين، واش فهمتوا؟ du coup ما كنتش كن préparer عليه، كنت كن préparer الحوايج اخرين. وحتى صراحة كانت عندي المساعدة مزيانه، لا من ناحية الاساتذة اللي قراوني في المدرسه، لا من ناحية برا في السوايع، لا من ناحية خوتي اللي كبر مني. وفي هذيك la période انا بديت كنكتشف انه المهم انا كانت عندي ديك l'idée ديال انني باغا نخرج على برا، ولكن ما كنتش عارفه عاوتاني كيفاش برا كيفاش داير. انا بالنسبة ليا غير وليت باغا نولي indépendante، باغا نتعرف على culture جديده، نتعلم لغة جديده، نعيش بوحديتي، ندير شي حاجه. كانت عندي هاد l'idée في راسي، حيت ما عمري ما درت هادشي راسي. donc كتشوف هادشي في les films، كتشوف البنات مسافرين ناناني نانا، donc كتبقى تخيل انا بغيت ندير نفس الحاجه. donc la période ديال الباك دوزناه، كنا بيد ما كنتسناو les résultats وداكشي كنبداو ن préparer يو لشنو غادي نديرو من بعد. انا ديك الوقيته هي صافي كنت شوية la vision ديالي هي انا على برا وغالبا l'Union européenne، ياك؟ و فهمتي مستقله، المهم شي حاجة بحال هكا. شنو غادي يوقع؟ خصني ضروري باش نقدر ندفع les bourses باش نمشي برا المغرب، كان خاصني ندوز من واحد la procédure اللي هي ندوز ال concours médecine في المغرب. انا شوفوا، انا غادي نقول لكم الراي ديالي، وهذه كتبقى حرية ديال التعبير، وكيبقى الراي ديالي الشخصي، يقدر يكون ماشي نفس الحاجه، نتوما حرين. وانا في ديك la période كنقول واش انا غادي ندمج هنايا؟ واش انا باغا ندمج هنايا؟ فاش مشيت دوزت ال concours médecine في faculté publique، دوزتو بالسبب الرئيسي ان باغا ناخذ داك le fait ديال انني ما جبتش ال concours médecine في المغرب باش نقدر ندير demande ديال la bourse باش نمشي للبلاد اللي انا باغا نمشي ليها. هذا كان شرط من الشروط باش انني نمشي زعما ناخذ ديك la bourse. واصلا فاش مشيت دوزتو، صراحة it was a bad experience بزاف. يعني دخلت، j'ai coché quelques هكا داكشي في ساعة وخرجت باش ندير. اللي نقدر نقول لكم هو انه كنت دوزتهم séparés، دوزت حتى ال concours ديال pharmacie، واللي صراحة كان it was much nicer على ال médecine générale، ما عرفتش علاش. هادشي دابا داز بحال هكا. donc انا هنايا صافي، انا فاش مشيت دوزت concours médecine، هذا من l'entourage، من la fac، كلشي، من شنو كاين برا، كيفاش المغرب، كيفاش هذيك البلاصة دايره. bien sûr هادشي تبدل دابا ومبقاش داير بحال هكاك. ما كنتش باغا نقرا تما. واش فهمتوا؟ صافي، هادشي اللي وقع. خديت داك le refus، دفعت لديك البلاصة اللي انا باغا نمشي ليها، مشيت ليها. البلاد اللي مشيت ليها، peut-être شي مرة ندير لكم فيديو عليها وعلى ال journey كامله. was it worth it؟ غادي نقول لكم صراحة و pour l'instant mais مازال ما غادي نشوفوا ال résultat حتى ال futur، حيتاش بزاف ناس كيدوزو من هنايا و peut-être كاين اللي كتصدق ليه، كاين اللي ما كتصدقش ليه، كيبقى عاوتاني المكتب. اللي غنهضر لكم عاوتاني عليه مازال هو ال transformation من المغرب لبرا. كإنسانه كانت ما كتعرف والو، تخيلوا معايا، ما عمري ما درت شي حاجة في حياتي زعما ادارية ولا شي حاجه. كنجي هنايا كنتحط، خاصني انا ندير كلشي لراسي، نبلوكي الفلوس، فهمتي، نقاد la carte séjour، نقاد هذا، نقاد هذا، نقاد هذا. كان واحد le choc. بعدا انا بكيت بزاف ولواحد الدرجة ديال انا باش نشرح لكم، انا ما عمري ما خرجت للزنقه بوحديتي، ما عمري في المغرب ما خرجت للزنقه بوحديتي. فاش جيت لهنايا، ماشي هاد البلاد هادي، البلاد اللي قبل منها، فاش خرجت، عرفتي كتعرفوا داك الرهاب الاجتماعي، خرجت للزنقه وكنحس هذيك الليلة اللي حطتني فيها، الغد اللي حطتني فيه الطياره، كنحس الناس كاملين كيشوفوا فيا. وخرجت رجعت كنجري l'hôtel وحبست راسي تماك واحد يومين ما خرجتش. هي في البداية كانت صعيبه، ما غاديش نكذب، ولكن فاش دابا خرجت وتحكيت اكثر وتعرفت على انواع ديال الناس اللي يقدروا يكونوا في المجتمع، تبدلت انا، تبدلت شخصيتي، تبدلت شحال من حاجه، parce que انا قبل كان كيحسب ليا الناس ما كنتش كنميز اصلا ما بين الخايب والزوين. كنت كيحسب ليا الناس كل واحد في هاد الدنيا كيخرج كيدير الدور ديالو في المجتمع وصافي. كنكتشف انه كاين الخايب وكاين المزيان، وكاين المزيان اللي الداخل ديالو خايب، وكاين الخايب اللي فيه شوية المزيان. دابا هادشي هضرنا عليه كله كانوا اسباب بحال تقولوا يقدروا يكونوا عند كلشي. دابا غادي نهضر على شي حاجة شخصيه، okay. ما بين الحوايج اللي كنت عاوتاني اللي خلاوني نخرج واللي صراحه، المهم هاد الاسباب يقدروا يكونوا عندي انا، يقدروا ما يكونوش عندكم نتوما. انا اللي كنت باغا un diplôme européen نقدر نخدم به في l'Europe كاملة كطبيبه. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، كنت باغا نقرا يا ب l'anglais يا ب français، واللي لقيتهم بجوج الحمد لله. وثالث حاجه، كنت باغا بلاد اللي غتعطيني الحرية ديال انني نتنقل ونسافر tant que étudiante مرتاحة وفي l'Union européenne. كنت باغا نكتشف والحمد لله حتى هادشي لقيتو. هادي ثالث حاجه. رابع حاجه، كنت كنقلب على واحد l'environnement فين غادي يكونوا فيه بزاف les nationalités. كنت باغا نتحاك مع ناس جداد، نشوف ثقافات جديده، وحتى هادشي اللي لقيته الحمد لله. شنو اخر؟ واحد الحاجه، كنت بغيت ندير شي حوايج بلا ما نعتمد على والديا، واللي قدرت نديرهم حتى هما الحمد لله. هضرت لكم على قبل الباك وهضرت لكم على période ال bac، على la vision كيفاش كتكون واللي مورا الباك، واللي حتى هي كتكون هذه واحد choix personnel. هو انا فاش كنت كنتخيل راسي طبيبه، ما كنتش صراحة كنتخيل راسي طبيبه في المغرب. زي واحد la famille اللي غنكون first generation doctor، يعني ما كان حتى شي طبيب قبل مني، donc ما عنديش les opportunités اللي يقدروا يكونوا عندكم الا كانوا والديكم اطباء ولا كان شي واحد من العائلة ديالكم طبيب اللي غيقدر يعاونكم في المغرب. mais عاوتاني هادشي كنقول لكم، هادشي كان دابا هادي 7 سنين، ما عرفتش واش هادشي باقي في المغرب ولا لا. genre غتحتاج اللي غادي يبوشيك ولا غادي يعاونك ولا غادي يوريك ال path اللي دير في المغرب. mais pour moi كان le choix، احسن choix نقدر ندير هو كان نخرج على برا. وحتى la vision اللي كانت عندي وانا كنت كنتخيل طبيبه، صراحة ما كنت كنتخيل راسي في المغرب. كنت عندي واحد la vision في واحد البلاد، في واحد spécialité، في واحد l'hôpital بالضبط، فهمتوا؟ genre عندي داكشي شوية exact في راسي. donc الا ما كانش عندكم تقريبا نتوما نفس الحاجه، يقدر يكون عندكم شي حاجة قريبه، فهمتوا؟ زعما باغا نمشي لهاد البلاد وديك الساعة ربي يسخر، فهمتوا؟ المهم هذه كانت غير واحد la petite vision عندي في راسي. وزعما شنو، فهمتي، زعما فاش كتخيل المستقبل من هادي 10 سنين، كتخيل راسك سايق هاد الطوموبيل، داير هادي، داير هادي. المهم هادي c'est une vision، ماشي ضروري تكون عندنا كاملين بحال بحال، mais المهم وهادي كانت وحده من les raisons اللي كانوا personnelles bien sûr. انا واحد النوع اللي كنت كنحسب ليا تقديه كتحل الثلاجة كتلقاها. ما كنتش عارفه انه خاصك تمشي انت دير داكشي بيديك، خاصك تعرف تعزل، خاصك تعرف تختار شنو اللي مزيان لك، شنو اللي غيضر بصحتك. هادشي صراحة كامل ما كنتش عارفاه و je pense que تعلمت. راه دابا دازت تقريبا 7 سنين، راه وليت كنقدر ندير هادشي. Du coup شنو اللي نقول لكم؟ واش كان اختيار موفق؟ بالنسبة لي انا كان واش يقدر يكون اختيار موفق لكم نتوما؟ خاصكم تعرفوا انها صعيبة بزاف في البدايه، ولكن الا زعما الا كنتو كيبان لكم انكم غتعطيو اكثر في واحد ال bubble واحدة اخرى، راه هما des bubbles ما كيتسالاوش باش تعرفوا. الا كان كيبان لكم راسكم غتعطيو راسكم في بلاصة واحدة اخرى اكثر، سيروا ديروا هادشي. الا كان كيبان لكم راسكم غتعطيو في المغرب اكثر، بقاو في المغرب، parce que دابا المغرب تبدل ولاو فيه فرص بزاف. كيف ما قلت، واش كانت worth it؟ Pour l'instant انا كيبان لي انها ما عرفتش واش ال futur غتكون la même chose ولا لا. المهم انا مازال صراحة يلاه في واحد la phase de transition. نقدر نقول لكم من بعد علاش لا. اللي غنقدر نقول لكم هو انه كما قلت، الا كنت تشوفوا راسكم انكم عندكم شي حوايج باغيين توصلوا ليهم اكثر من نتوما فين كاينين دابا، خرجوا. كاينين بزاف les alternatives، ماشي ضروري فين انا كاينه. شنو اخر نقدر نقول لكم؟ هو انه فاش تخرجوا على برا حضيو مع من كتصاحبوا، ردوا البال، وما تنساوش اهم حاجة اللي هي انا والديكم هنايا صيفطوكم على واحد الغرض، وانكم اصلا نتوما خرجتوا من المغرب على واحد الغرض باش تاخذوا واحد الدبلوم، يا اما ترجعوا يا اما تكملوا الفوق، تكملوا تزيدوا مازال. Donc ما تنساوش هاد l'objectif هذا، parce que الحياة غترمي لكم قدامكم بزاف الحوايج، ولكن تفكروا انكم منين جيتوا وعلاش جيتوا باش ديروا هادشي وفين باغيين ترجعوا. ديما يكون عندكم هاد 3 questions مجاوبين عليهم، واختاروا les amis ديالكم بحذر، لان انا شفت ناس بعينيا دمرات حياتهم بسبب les amis ديالهم على برا وبسبب l'entourage. ماشي ضروري يكونوا les amis، ماشي ضروري les amis، غير l'entourage، ديك الناس اللي كيحاولوا يتقربوا لكم، حنا غنديروا لكم. Non، الا جيتوا على باش ديروا شي هدف، ركزوا على داك الهدف، رميو اي حاجة غتجي موراكم، ركزوا على قرايتكم، والديكم. كما قلت، ركزوا على قرايتكم هي الاولى، الدين ديالكم، parce que une fois تخرجوا منه غادي تدوزوا في واحد المتاهه. هادشي كنشوفو قدامي ديال الناس اللي كيجيو هنايا كيوليو عندهم اعتقادات جداد. ما تنساوش علاش والديكم صيفطوكم، وديما قولوا في بالكم والديا مناش دازو باش قدروا انا يصيفطوني هنايا. وديما تفكروا واحد الحاجة مهمه، واخر حاجة غادي نقول هي ان هاد الفرصة اللي عندكم الا كتاب وخرجتوا، bien sûr ما كانش عند والديكم. Peut-être حتى هما قراو وكانوا كيقراو مزيان وشحال من حاجه، ولكن ما كتبش لهم هاد الفرصة باش انهم يخرجوا على برا، يقراو مثلا semestre، يديروا ايراسموس، ما كانش عندهم هما. Donc ديما الحمد لله على les opportunités جداد اللي بقاو. غنخلي لكم داك ال site اللي انا دفعت منه في العام الاول la bourse، يقدر ينفعكم bien sûr. وراه هو انا كنقول ان المغرب غادي وكيحل شراكات مع بزاف البلدان اخرين، donc ماشي بالضرورة تمشيو لشي pays بالضبط، زعما شي pays ما عجبكمش، كيكونوا بزاف. Donc كاين je pense la bourse للسنغال، كاين تركيا، رومانيا، كاين بزاف البلدان واحد اخرين. كاين حتى je pense les bourses ال PhD، الناس اللي باغيين يكملوا après genre من بعد. المهم j'espère هاد la vidéo تكون نفعتكم شي شوية و j'espère تكون كليرات لكم les choses. صراحة انا كنفكر دابا باش ندير لكم فيديو على الباك، الناس اللي عندهم الباك، ولا على حوايج واحد اخرين. Donc الا بغيتو ولا وصلتكم هاد la vidéo ولا عندكم des questions en général على القراية على برا، خليهم ليا في les commentaires و peut-être نحاول نجمع le maximum de questions ندير une vidéo. Et c'est tout pour aujourd'hui، وشكرا الناس اللي تبعوا من الاول حتى الاخر. Bisous ليكم كاملين.